بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أجرني من النار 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 اللهم أجرني من النار
اللهم أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم
يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم اللهم أجرني من النار
يا مجير يا مجير يا مجير يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا غفور يا الله يا غني يا غفور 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 يا غفور يا الله يا غني يا غفور
يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور يا غفور يا الله يا غني يا غفور